12 سلطان عثماني كلهم قتلوا إخوتهم. يعتقد الأناضوليون أنهم امتداد للتاريخ الإسلامي، رغم أن التاريخ لا يعتبر دولتهم سوى حركة قومية عرقية استغلت الإسلام كواجهة سياسية. وفي المقابل قامت الدولة السعودية ككيان متمسك بالعقيدة الإسلامية لتجريد الجزيرة من العدوان العثماني. ذهبت الدولة العثمانية إلى فكرة إنشاء دولة قومية باعتبارها طريقاً سحرياً للبحث في التاريخ، وهنا يكون الاختلاف بينها وبين الدولة السعودية التي كانت نظرتها شمولية وأكثر عمقاً في هذا الطرح، إذ إن التاريخ في السعودية تتم مناقشته وطرحه على أساس الإطار العام لتاريخ الإسلام منذ البعثة النبوية، وامتداده بعد ذلك خارج حدود الجزيرة العربية. أمر كهذا يصعب على أتراك الأناضول استيعابه، فحين تسعى أي دولة لصياغة تاريخ خاص بها يمثل قوميتها، فإن التاريخ في السعودية يمثل المنبع الصافي للثقافة الكلية التي تفرعت منها الثقافة التركية وتمددت من منابعها الأولى، وهذا أمر يعد ثقيلاً في تفسيره على من لا يعي أن للأصول نمطية مختلفة عن التفرعات. بالتعريض بالمفهوم الوهابي وأنه يقوم على شتم حقبة ما قبل الشيخ محمد بن عبد الوهاب ليقيم حقبة جديدة لا تعترف بماض ولا تاريخ، ما يؤكد قصور المفهوم العام لدى الأتراك حيال النظرة السعودية للتاريخ، إذ لم تقم أي من المصادر السعودية على نبذ التاريخ نهائياً. فقد أورد العالم الجزائري محمد الحجوي حيال ترويج العثمانيين لمصطلح الوهابية والتعريض بها ظلماً وبهتانا، إذ تحدث الحجوي عن دعوة الشيخ محمد بن عبد الوهاب وما يقال عنها من تدليسات وأكاذيب ساقها العثمانيون وخططوا لها. إن المسألة سياسية لا دينية، وإن أهل الدين في الحقيقة متفقون، وأن الأتراك العثمانيين هم الذين أثاروا هذا النكير، وهم الذين نشروا هذه الدعاية الكاذبة ضد ابن سعود الأول الذي افتك منهم الحرمين الشريفين منذ 100 عام، وهم الذين استنجدوا بأمير مصر محمد علي باشا الكبير، فعاونهم هذا على طرد الوهابية من الحرمين وعلى أسر ابن سعود. نعم، الأتراك هم الذين سموا حنابلة نجد باسم الوهابية، وهم الذين نشروا عنهم التهم والأكاذيب في العالم الإسلامي، واستأجروا الفقهاء في جميع الأقطار ليؤلفوا ويكتبوا ويكذبوا على حنابلة نجد، وهم الذين ألفوا كتاباً ضد الوهابية ونسبوه إلى الشيخ سليمان بن عبد الوهاب شقيق الإمام محمد بن عبد الوهاب، وهم الذين أخذوا ابن سعود أسيراً إلى الأستانة، ولكنهم نكثوا العهد الذي عاهدوه به وقتلوه غيلة وغدرا. وكان الحجاز على عهد الأتراك مباءة فوضى وقطع طرق، فلما جاء الوهابية أمنوا سبله ونشروا فيه الطمأنينة والعدل. وفي هذا الطرح العثماني نجد أن المفهوم الصوفي سيطر عليه حين وجه عدسته إلى التاريخ السعودي، فهو لا يعي مسألة التفريق بين الأمور التاريخية والعقدية، فكتب التاريخ السعودي ناقشت التاريخ بكل ما فيه، وكتب العقيدة نقدت ما كان من المظاهر الشركية الصوفية التي شارك العثمانيون بها بشكل مباشر وغير مباشر. فالطرح العقدي السعودي لا يعترف بتسميات الوهابية التي تمثل عقدة للتاريخ العثماني والتركي الصوفي، لذلك يخلط الأتراك بين التاريخ والعقيدة.